السلام عليكم. بغيت بالنسبه للكور ديال لي ترانزستور، البروف كان خدم معنا البارتي ستاتيك، وخدمنا حتى البارتي ديناميك. دابا غنبغي نزيد نوضح مزيان داك ليتود ديناميك دان ترانزستور بيبولير. dans un circuit électrique ملي كيكون فيه مثلا ريزيستانس لي كوندنساتور ترانزستور كنسميوه سيستم الكترونيك. هاد السيستم الكترونيك دائما كيكون مكاركتيزي بواحد لونطري و سورتي، يعني كيكونوا عندهم دي بارامتر اون اونطري اي اون سورتي. في لونطري كيكون عندنا طونسيون دونطري و طونسيون دو سورتي. في لوكا ديال ستاتيك كنخدموا عادي كما كنا كنخدموا في الاول، ولكن في الديناميك لا، كيكون عندنا ان سينيال التيرناتيف، يعني ان سينيال فاريابل. هاد يعني le système électrique alimenté à l'entrée par un tension alternative. Le tension alternative ديما كي exprimé par UM égale à sinus oméga t. يعني UM c'est la tension maximale fois sinus oméga t. من خلال l'expression كنعرفوا بأن هاد tension de l'entrée en fonction de oméga en fonction de la pulsation, ou la pulsation هي de PF يعني en fonction de fréquence. يعني la tension d'entrée en fonction de fréquence fréquence de signal. دابا إلا كان l'entrée en fonction ديال واحد signal en fonction de واحد fréquence، حتى sortir غيكون en fonction ديال واحد fréquence آخر. يعني من خلال السيركوي السورتي كيتفاريا en fonction ديال l'entrée. Dans un système électronique لو بيت ديالنا هو نحسبوا لو غان. شنو هو لو غان؟ لو غان هو شنو لو غان exprimé par لو غان مثلا لو غان دو tension c'est la tension Vs sur Ve. Donc مثلا on prend l'exemple ديال هذا كيكون عندنا لو غان دو tension c'est Vs sur Ve، وكيكون عندنا لو غان دو courant. لو غان en courant يعني AI s'exprime ici IS sur IE. هاد VS و VE كنعرفوهم من خلال السيركوي اللي عندنا. بحال مثلا في هذا السيركوي هذا عندنا VE هذا لونطري ديال السيركوي، وهذا لو سورتي ديال السيركوي سي VE et VS. هنا كيكون عندنا IS، وهنا غيكون عندنا IE، وهنا غيكون عندنا باغ اكزومبل لو كورون هنا IE هنا IS. دابا في الريجيم ستاتيك يمكننا نحسبوا هاد VE و VS، ولكن في الديناميك لا، الديناميك ما يمكنناش نخدموا بهاد الشيما هادي. خصنا نديروا واحد الشيما اللي هي الشيما ايكيفالون دو ترانزستور اون ريجيم ديناميك. اول حاجه كيفاش الشيما ايكيفالون دو ترانزستور. ترانزستور كما كنعرفوا كيكون عنده لا باز كوليكتور ايميتور، كيكون عنده واحد طونسيون في سي او يعني طونسيون انتر لو كوليكتور اي لا باز، واحد طونسيون في بي او هي لا طونسيون انتر لا باز اي ليميتور. ها لا الشيما ايكيفالون دو ترانزستور كيكون عندنا اول حاجه كنديروا هنا بي، هنا لا باز ليميتور اللي هو دي قدر يتليا لا ماس، قدر على حسب واش كاينه ريزيستانس هنا ولا ما كايناش، على حسب. وكيكون هنا كوليكتور ما بين لو طونسيون يعني ما بين لا باز اي ليميتور. كيكونوا عندنا واحد سيركوي اللي فيه دي بارامتر هيبريد. فين هما لي بارامتر هيبريد دان ترانزستور؟ لي بارامتر اول حاجه لي بارامتر هيبريد دان ترانزستور اللي هما H11 H22 و H21 ou H22. Le transistor se comporte comme un quadrupole caractérisé اللي هما à l'entrée par IB VBE. في l'entrée كاينه IB VBE، وفي الsortie عندنا IC و VCE. هاد H11 ou H12 H21 ou H22 sont des paramètres ديال matrice.
باش نحسبوا في بي او او لا اي سي كنستعملوا هاد الماتريس هادي. هاد الماتريس هادي الا بغينا نحسبوا في بي او ولا اي سي غيخرج لنا ان في بي او كتساوي هي اش 1 فوا اي بي بلس اش 2 1 اش 2 اش 1 2 فوا في سي او. وبالنسبه لاي سي غتساوي لنا هي اش 2 1 فوا اي بي بلس اش 2 2 فوا في سي او. وبالنسبه نكملوا السيركوي ديالنا ما بين لا باز والليميتور كيكون عندنا واحد اش 1 كتكون عندنا ان ريزيستانس هي لامبيدونس ديال السيركوي، اش 1 هي لامبيدونس، في سي او كيكون عندنا واحد جينيراتور طونسيون اللي هو في سي او طونسيون في سي او فوا اش 2 2 من خلال يعني عندنا جينيراتور وعند H2 1 فوا في سي او. دونك H1 2 هي واحد كوفيسيون اللي هي كنسموها لا رياكتونس فوا في سي او، يعني كتصادم واحد طونسيون اون فان دو كونت عطينا واحد طونسيون دان جينيراتور ما بين ليميتور و لا باز. كاينه H2 1 فوا اي بي اللي هو اي بي بالنسبه